صافي انهزمتي. ها كنتي غادي مزيان، وقفتي، وقفوك بالكلام ديالهم، اثرات فيك الهضرة ديال الناس حيت انت الاساس ديالك ضعيف، ما كتصليش، ما تقدرش على الحياة بلا الله. علاش بديتي الطريق من الاول؟ من انت غادي توقف دابا؟ علاش بديتي من الاول؟ كنغوت عليك باش تنوض، خرج داك الوحش، خرج عليا داك الوحش اصاحبي. هذا نوض، رجع، رجع la salle، رجع كيف كنتي، رجع ما توليش خروف. واش ما لاحظتيش وليتي كتجلس مع واحد شحال ديما كنتي كتعطيه قيمة، حيت كانت عندك العقلية ديال البطل، من وليتي فاشل وليتي كتجلس كتبرم لهم الجوانات. رد كاع هذا صاحبي، راه والديك اصاحبي كبروا في الله، كيتسناوك دير شي حاجة، ماشي شغلي سير في العافية، قدر على الطريق. انت عندك اهداف كبار، داكشي علاش عندك عقبات كبار. انت بغيتي تعيش واحد العيشة كبيرة، ما غاديش توصل دغيا، غيكون التكرار في حياتك، غيدمروك وغادي يهضروا فيك ويضحكوا عليك. من غادي يشوفوا فيك النعمة غادي ينتقدوك، من غادي تنجح غيوليو كيعرفوك. سمعني نقول جوج كلمات، ربي ما كينظرش للانسان الفاشل، ربي كينظر لهذاك اللي كيدير المجهود، ربي كينظر لهذاك اللي كيواجه المعصية، ربي كينظر لهذاك اللي كينوض الصباح كيتقاتل على الحلم ديالو. راك غادي في الخسران المعلم، راك غادي في الخسران. اللي مطور هو اللي كيتساقم. ربي خلقك باش دير انجاز، ربي ما خلقكش باش تمشي لجهنم. الشيطان هو اللي باغي يدي الناس لجهنم، حنا ربي خلقنا باش يبشرنا بالجنة. يمكن لك تعيش الجنة في الدنيا والاخرة، ولكن ما كتعرفش تعيش كامبو، ما عارفش. يصحاب لك الحياة هي الزهو والنشاط، راه يمكن لك تمشي في الطريق ديال الحلال وتزهى. كاين الزهو اللي تيكون حلالا طيبة مع الزوجة الصالحة ديالك. سمعني نقول لك، انت راه ما شريتش، انت راه ما شريتش على البنات، الهرمون ديالك تتقاتل عليه. فاش كتمشي la salle واش كتهز معاك les haltères؟ ما كتهزش معاك les haltères، انت اللي كترجع الهرمون ديالك بتماره، ما كيرجعوا لك حتى شي واحد، كتعطيه ليهم فابور، ما كتقيمش النفس ديالك. جمع راسك. السلام عليكم.